بتبدأ القصة ببنت نازلة بهدلة في كل الطلاب اللي في المدرسة. انت سرح شعرك، انت اظبط هدومك، انت صلح من سلوكياتك، كلكوا لازم تكونوا زي المثال ده. اسم الانمي رئيسة مجلس الطلبة نادلة، اتفرجت عليه مرتين او اكتر، فجه في بالي اعيد نشره مرة تانية. ولو انت من الناس اللي اتفرجت عليه قبل كده قول لنا كام مرة وايه ذكرياتك معاه. この番組はジェネオンユニバーサルエンターテイメントとご覧のスポンサーの提供でお送りします。 الرئيسة ما بتحبش الولاد بسبب تعنتهم ضد البنات دايما، ده غير انهم بيرموا حمل النشاطات على البنات في اكتر من موقف. غير اكتر واحد كان عامل لها ازمة وهو محور قصتنا بعد الرئيسة، واللي كان كل شوية يكسر قلب بنت من البنات اللي كانوا بيعترفوا له بحبه. كان كل شوية تحذروا من الموضوع ده، وكان كل مرة يقول لها مش ذنبي. 生徒会長はなんであーまで男嫌いなんすかね。臼井さん、どうにかギャフンと言わせてくださいよ。勝手にしろよ。興味ないもん。ギャフン。 بترجع بطل قصتنا للبيت اللي بيبان من بابه حالتهم صعبة جدا وفقيرة، وكل واحد في البيت بيحاول يكسب فلوسه بطريقته، حتى أمهم المريضة. بنعرف إن والدهم اختفى وسابهم بدين كبير جدا. أختها بتقول لها إن مديرتك في الشغل كلمتك وبتقولك لازم تروحي بسرعة. بنعرف إن لها جانب تاني، الرئيسة القوية اللي بتبهدل كل الشباب، بتشتغل بعد المدرسة نادلة في مطعم. كل الشباب بيحبوها لرقتها ولطافتها، وصاحبة الشغل كمان بتحبها لأنها شاطرة جدا في الشغل. تحصل المفاجأة اللي بتغير قصتنا كلها فوق لتحت. واو. بيظهر أكتر حد بتكرهه أوسوي تاكومي قدامها فجأة وبيشوفها في الشغل. وكده مستقبلها وكاريزمتها في المدرسة ضاعوا، بتتحطم وبيغمى عليها. بتكمل يومها عادي. بعد ما فاقت وهي ماشية بتطلع لقيته مستنيها. بتقول له انت ليه هنا؟ قال لها كنت بتأكد بس ان انت فعلا الرئيسة. بتاخده في مكان تاني علشان محدش يشوفهم. بتحكي لهم قصتها وانها مضطرة تشتغل في المكان ده علشان بيوفر لهم فلوس كويسة، وانها اختارت مكان بعيد علشان محدش من المدرسة يقابلها او يشوفها بالصدفة، علشان ما تنزلش في نظر الطلبة. بيفكر انها فعلا فقيرة كده علشان دخلت مدرسة كلها شبان، والمدرسة كانت عاملة تخفيضات للبنات بعد ما عملوها مشتركة. قعدت تفكر في البيت، يا ترى هيحصل لي ايه، يا ترى سمعتها هيجرى لها ايه. قعدت 3 ايام بعدها منتظرة منه اي فعل وهو مش ظاهر اصلا. بتسمع شباب بيتكلموا عن نادلة طلعت تجري، فكرت الاشاعة بدأت تظهر، لقيته بيتكلموا عن واحدة تانية خالص. بدأ يتكرر الامر وكل مرة كانت هتتجن، وبعدين تعرف انه مش عليها. استغربت يا ترى هو بيفكر في ايه. بعدين صاحبتها بتطلب منها خدمة، انها تطلب من النادي يشيلوا الشنطة اللي مليانة رمل بتاعت نادي الملاكمة، لانهم مش عارفين يطلعوا او ينزلوا. بيجي عليها صاحبنا وبيشوفها وهي بتنقلها وبتهزق النادي. بعد كده بيشوف الجانب التاني منها، ولما اخدوا بالهم منه بتسأله بتبص على ايه. بعد ما يمشي بيقعد البنات يتغزلوا فيه وقد ايه ان هو رائع وقوي ومتعلم فنون قتالية من صغره، وانه ابرز واجمل واقوى واذكى واحد في المدرسة. زي كده يعني. هي طبعا بتستغرب لانها ما كانتش شايفاه اصلا، وقالت في نفسها صحيح، وممكن علشان كده هو مهتمش باللي شافه مني اصلا ولا شاغل باله بموضوع النادل. نفس اليوم بعد المدرسة، انت ايه اللي جابك هنا؟ بتقول في نفسها ده جاي يحرجني، جاي يتحداني، طيب هوري. بتبدأ تتعامل معاه عادي زي شغلها، وبيقعد مركز معاها لما تعبت من الموضوع ده. بعدين في المدرسة كان بيسأل واحد كان معاها في الإعدادية، هي كانت كده دايما؟ قال لها لا، دي كانت مرحة ولطيفة وتغير كل ده في سنة تانية إعدادي تقريبا حصل لها حاجة. وبعدين ايه ده؟ مش غريبة؟ مش أول مرة أشوفك بتسأل عن بنت. بيعمل إنه مش سامعه، بيسرح بخياله. بعد المدرسة بيروح لها تاني الشغل. اليوم ده واليوم اللي بعده، لعند ما الناس اللي معاها في الشغل أخدوا بالهم بيقولوا ايه ده حبيبك؟ تقول لهم لا طبعا. يقولوا امال قلقان عليكي ليه؟ تقول ده قلقان؟ ترجع وتقول لا طبعا، ده بيتسلى. تظهر النتيجة بتاعت الامتحانات وبتعرف انها طلعت التانية. مين الاول يا ترى؟
臼井匠です。ふざけるな。 بيستغربوا وهي بتقول فعلا اكيد بيتسلى. بتلاقي الطلاب بيتفرجوا على مجلات مصورة، بتقول ايه ده وازاي تتفرجوا على الحاجات دي في المدرسة. بقول لها مش كلها وحشة وليه بتضطهدينا وخلاص، على عكس البنات لازم تكوني منصفة. قالت لهم طيب اكتبوا اسماء المجلات دي وانا هراجعها كلها واحط اسماء المجلات المسموح بقراءتها في المدرسة، وده هينطبق على الولاد والبنات. بيستغربوا طبعا لان المجهود كبير عليها غير المسؤوليات اللي معاها فعلا. تقول لهم مش مشكلة، انا المسؤولة وانا اللي هتحمل. قاعدة وفيها اللي مكفيها من الشغل بيجي واحد من مجلس الطلبة بيقول لها الميزانية بتاعتنا باظت، بتتعصب عليه وبترجع تاني بتقول له مش مشكلة برضه هشوفها وأعدلها. بيظهر صاحبنا ويقول لها مش كتير عليكي ده، لازم تهتم شوية بنفسك وده غلط عليكي. وأنا بصراحة لما بشوفك كده بقلق. 危なっかしいんだよね。寄るな。お前なんかの力は借りない。あ、そう。 بتقول له مش محتاجة مساعدة منك وبتروح الشغل وهي تعبانة وشغل فوق الشغل، وإذا فجأة بيظهر لها المشاغبين الثلاثة اللي معاها في المدرسة. قعدوا يتقربوا منها عايزين يحرجوها ويصوروها علشان ما تتعاملش معاهم تاني بقسوة في المدرسة، وإن لازم تخدمينا ولازم تعملنا احترام وإنت بتكلمينا بعد كده، وإن صحيح نسينا إن إنت بنت وطبيعي لما تلبسي كده تكوني أجمل. بيحاول يلمسها وبيظهر أسوي يدافع عنها، بتعتذر منه لأنها قلقته مرة تانية. ごめん。 تصحى تلاقي نفسها في البيت نايمة وملفوفة بكوفيته. قابلته بعدها قال لها إنهم مش هيزعجوكي تاني. قالت عملت لهم إيه؟ قال ولا حاجة، كل ما في الموضوع إن ده السر بتاعي لوحدي اللي بستمتع بيه ولا يمكن أخلي حد تاني يعرفه. قالت يبقى فعلا أنت بتتسلى بالموضوع ده. قال لها أقول لك كده أحسن ولا لما أقول إن أنا بقلق عليك وتغضبي؟ عامة ما عنديش مشكلة إن أنا أعرف المدرسة كلها، بس مهما حصل المفروض إنك بعد المسؤوليات دي كلها والشغل ده لازم تكوني فخورة بنفسك. تقول أنا مش عارفة أنت مزعج قوي كده ليه، مهما اشتغل واجتهد بلاقيك دايما سابقني وبتضحك. أنا بكره الخسارة وخسارتي قدامك لا يمكن أعديها، بس المرة دي الموضوع مختلف، أنت كنت بتجري قدامي وبتساعدني، بس استنى عليا هتغلب عليك المرة الجاية، أنا اللي هقلق عليك. خد المشاح بتاعك معاه هدية بسيطة وبرضه لازم أرد لك الدين أضعاف لأني ما بحبش أكون مديونة لحد. قال لها じゃあ何かあるか。 1日だけ俺だけのメイドになって。 استنوا الحلقة الجاية هتخلص في أسرع وقت. انت ليه بتزعج البنات؟ هو انت فعلا بتتسلى بالموضوع ده؟ تقريبا بتسلى بيه. ده جزء من الكلام اللي دار ما بينه وما بينها في الحلقة الجاية. كده تكون الحلقة خلصت النهاردة. لسه معانا 24 حلقة من الانمي ده، هنشوف فيهم اذا كان هيحكي السر للمدرسة ولا لا، وهل هيحبوا بعض فعلا ولا لا، ازاي الموضوع ده هيتم. سلام عليكم. この番組はジェネオンユニバーサルエンターテイメントとご覧のスポンサーの提供でお送りしました。